السلام عليكم شباب، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. اليوم محاضرتنا عن السالمونيلا. الكونتنتس مال هاي المحاضرة راح نعرف شنو السالمونيلا، شنو هذا الجينس والفيتشرز مالته، باثوجينيسيس والديزيزز والتريتمنت اللي نعالج بيه هاي الديزيزز. فنجي على الجينس فيتشرز اوف سالمونيلا اللي هي تكون جرام نيجاتيف رودز، فلما نسوي جرام ستينينج راح تبين لونها مثل هاي الصورة بينك على ريدين كلر، فمعناها جرام نيجاتيف، وهي رودز. بيها ميزة مهمة، هي عندها فلاجيلا، فمعناها تسموه تايل أورجانيزم. الفلاجيلا مالتها بيري ترايكس، يعني داير مداير البودي مالتها، معناها مو بس من قدام أو بس من ورا، لا الفلاجيلا داير مدايرها، فممكن تتحرك بكل يعني حركة حلوة، سويم، فهايلي موتايل السالمونيلا. مثلا لما نشوف هاي هي شكلها، إنه هاي هي الرودز داير مداير هاي الفلاجيلا، فسميناها بيري ترايكس فلاجيلا. بعد بيها ميزة أخرى أنه survive freezing in water for long period، مو بس water، أي freezing. ممكن هي راح نعرف بعدين تنقل بالدجاج أو مثلا باللحم أو whatever، فالفريز تشيكن ممكن يسوي لي سالمونيلوسيس حتى لو الدجاج مجمد كان. فهاي همينة خلينا نخليها هنت ببالنا تتحمل الفريزنج. وهي aerobic and facultative anaerobe non lactose fermenter. المهم بيها تسوي لي H2S production، يعني تعطيني هذا بلاك بالكريجلر ايرون اجار او تريبل شوجر ايرون اجار ميديا، تعطيني هذا بلاك كلر نتيجة للبرودكشن اوف H2S. هي اوكسيديز نيجاتيف، والانفيجن مالتها السالمونيلا انه الجي اي تراكت تروح على الام سيلز. راح ناخذ الباثوجينيسيس بعدين، بس نخليها من هسه ببالنا انه السالمونيلا invade GI tract via M cell of Pierre's patch. نيجي على الانتيجينيك ستراكشرز. السالمونيلا هي طبعا تابعة للانتيروبكتيرياسي. الانتيروبكتيرياسي الانتيجينز مالتها نذكر هاي الصورة، سوماتيك او انتيجين، عرفنا هذا الاو انتيجين هو السوماتيك. الفلاجيلر اتش انتيجين، طبعا هاي السالمونيلا بيها او وبيها اتش. والكابسولر انتيجين مو كي، لانه قلنا السالمونيلا هو في اي انتيجين اللي هو الفيريولنس مالتها هو كابسولر. اوكي، فالانتيجين هنا يختلف عن بقيه المايكرو اورجانيزم او الانتيروبكتيرياسي بكتيريا، انه مو كي وانما في اي. نيجي هسه للسبيشيز اوف ميديكال امبورتنس، وخاصه هنا بموضوع السالمونيلا عندنا شيء اسمه نومنكليتشر، يعني شلون نسمي كل سبيشيز. طبعا اكو هواي سبيشيز فوق ال 2400 سيروتايب، تعتمد على الاو انتيجين السوماتيك انتيجين قسموها. فمثلا عندي السالمونيلا تايفي اللي هي تسوي لي تايفويد فيفر، فالتسميه مالتها شلون تتسمى. فهسه اوكي عرفنا سبيشيز اسمه سالمونيلا تايفي، فالتسميه مالتها هي السالمونيلا انتريكا سب سبيشيز تايفي، فضفنا لها انتريكا وسب سبيشيز. يلا نذكر السب سبيشيز اللي هو التايفي. اوكي، هاي التسميه تنطبق على كل السبيشيز. قلنا هاي سالمونيلا تايفي تسوي تايفويد فيفر، من هسه نحفظها خليها ببالنا، حناخذها بالتفاصيل اكيد. سالمونيلا انترتيدس اللي هي تسوي لي همينه جاسترونترايتس. سالمونيلا تايفي موريوم همينه تسوي جاسترونترايتس. الكوليرا سويس تسوي سبتسيميا. الباراتايفي همين تسوي باراتايفويد فيفر، يشبه التايفويد فيفر بس شوية مايلد، يعني هاي سيفير التايفويد بس الباراتايفويد يكون مايلدر. والسالمونيلا دوبلن. وبس أذكر شيء بعد، إنه قلنا التسمية هاي ثابتة عليهم كلهم، فمعناها إذا نريد نسمي الدوبلن فمعناها راح نسميها سالمونيلا انتريكا سب سبيشيز دوبلن. أوكي، هاي النومنكليتشر هيك شيء، فممكن تنذكر يا اما سالمونيلا تايفي او تنذكر بهذا الاسم الطويل. زين، نجي على اول وحده، اول نوعيه اللي هي سالمونيلا انتريكا تايفي، يعني تسوي لي تايفويد فيفر. قلنا فشنو الديستنجويشنج فيتشرز نعرفها اوريدي، هي جرام نيجاتيف رودز مثل ما نشوف، هايلي موتايل كان سويم. ليش عندها فلاجيلا البيريتريكس فلاجيلا، عندها في اي كبسول الانتيجين مالتها في اي مال فيريولنس قلنا، وهي فاكولتيتيف انيروب، ما تسوي لاكتوز فيرمنتيشن. نتذكر الاورجانيزمز اللي تسوي لاكتوز فيرمنتيشن على الماكونكي زجار او الاي ام بي، بس هنا تنطيني H2S production اللي هو ينطيني black color. بعد السبيشيز شلون نسوي لها identification with biochemical reaction نحكي عليها بعدين. sensitive للأسيد،
فلذلك راح نعرف بعد شوي انه الستومك اسيديتي اذا compromised او decreased acidity او واحد ياخذ antacids فراح تزيد الريسك اوف انفكشن والسالمونيلا لانه هي سنسيتيف للاسيد فبالستومك تموت. راح نعرف انه الانفكشيوس دوز اصلا مالتها كلش عاليه to survive the stomach acidity. زين الريزرفوار مال السالمونيلا تايفي بدنا نحكي بيها هسه هي only humans فماكو بالانيمال اي ريزرفوار. وراح ناخذ هسه الباثوجينيسيس ونفتهمها اكثر. الترانسميشن مالتها بما انه هي only in the human وهي سالمونيلا تايفي اسمها ف it's transmitted through the GIT ف it's a fecal-oral transmission. خاصة الهيومن هو الكارير قلنا عليه موجود خاصة بالجول بلادرز مالته. دول عندهم chronic infection with the typhoid fever راح يكون الجول بلادر مالتهم اكسكريت البكتيريا كل فترة وهاي وسيلة للترانسميشن. حكينا عن انه شلون هي sensitive للاسيديتي فاذا decreased بالستومك اسيديتي او impairment مال mononuclear cells. ليش؟ لانه البرايمري immune response بالنسبة للسالمونيلا هو المونوسايت. فاذا عندي defect بالمونونيوكليير cells او اللي مثلا sickle cell disease فهذا predisposed to salmonella infection. عرفنا انه immune response is primarily monocytes. وسالفة الفيكو اورال ترانسميشن هاي هي البروبلم بالسانيتيشن خاصة بالديفلوبينج كونتريز. الانفكشيوس دوز يعني قد الانوكيولم اللي المفروض الانسان ياخذه حتى يصير بهذا الديزيز تقريبا 100,000 مايكرو اورجانيزم 100,000 بكتيريا 100,000 سالمونيلا تايفي تفوت through the oral يعني oral route توصل للستومك حتى survive الاستيديتي اوف ذا stomach وتسوي لي التايفويد فيفر. بينما إذا نقارنها بالشكل اللي راح ناخذها بالمحاضرة اللي ورا هذه فالانفكشيوس دوز مالتها أقل بهواية 100 أو أقل من 100 احتمال 50 أو 10 ممكن تسوي لي ديزيز. فالجورني مال السالمونيلا إنه قلنا تنقل بالجي اي تي فيكو أورال راح توصل تعبر الستومك تعبر الانتستين توصل الام سيلز. المفروض نعرف وين موجودة الام سيلز. الام سيلز موجودة بنهاية السمول انتستين يعني بالإيليوم اللي هي جواها بيرس باتشز. المهم راح تعبر الام سيلز على البيزولاترال سايد مالته توصل للليمفويد تيشو اللي جوا الام سيلز راح تروح على الماكروفيج از فييكل. الماكروفيج تروح للبلد فهذا راح يصير عندي برايمري سبتسيميا تحديدا. هاي تطول اللي هنا تقريبا after 1 week هاي برايمري سبتسيميا. بما انه هسه المايكرو اورجانيزم هو طلع من الجي اي تي راح للماكروفيج وانتشر بالدم سوالي سبتسيميا وما دام وصل للدم فراح يروح لاي اورجان يسوي سيدنج ان اني اورجانز. اوكي يروح على الليفر على السبلين يسوي لي هناك السيد واخر شيء من يوصل للجول بلادر اللي هو يوصل مرحله الكرونيك ديزيز انه راح يختل السالمونيلا تايفي تبقى بالجول بلادر واكسكريتد كل فتره فذاك يكون كرونيك كارير اوف ذا ديزيز حتى لو هو ما عنده الديزيز. فمن يوصل هاي المرحله انه ماي جول بلادر كرونيك انفكشن اما انه ترجع من الجول بلادر مرت البلاد يسوي سكندري سبتسيميا وفيفر اتسترا علامات مال انفكشن او من الجول بلادر تروح للجي اي تي يعني الجول بلادر هي تفرغ بالدودنم وبعدين يوصل للجي اي تي وما يصير بها ابزوربشن خلينا نقول البكتيريا وانما شيدنج وذ ستول ويتخلص من عندها بس تكون انفكشيوس تو اذرز. فهي السالمونيلا جيرني. نجي هسه على اهم موضوع اكيد اللي هو الباثوجينيسيس والديزيزز اللي تسويها. قلنا الديزيز اسمه تايفويد فيفر او اسمه الثاني انتريك فيفر. اللي تسويه المايكرو اورجانيزم اللي يسوي او السبيشيز اللي تسويه هو السالمونيلا تايفي والسالمونيلا باراتايفي. قلنا الباراتايفي تكون مايلدر وشورتر ان كورس بينما التايفي هي تكون الموست سيفير. بينما هاي يسموها قلنا التايفويد فيفر. الباراتايفويد قلنا اللي تسويها اللي هي مايلدر اللي هي سالمونيلا باراتايفي تكون مور ابربت اكيوت انترايتس شورتر كورس. راح نحكي عن الراش بعدين اللي هو روز سبوتس اللي تبين على الترانك. بالنسبه للباراتايفي راح تكون مور راش بس يعني معناها مو تخوف بالعكس انه راح تكون complications اقل سواء intestinal complication او هو اصلا الديزيز milder راح يكون. فصح يعني النقيض الوحيد انه مور راش هنا يبين بالباراتايفي بينما بالتايفويد فيفر اكو راش عادي. هسه نشوف صوره. الانفكشن عرفنا وين يبدي شلون يبدي الانفكشن. قلنا واحد اكل سالمونيلا تايفي اخذ 100,000 مايكرو اورجانيزم الانفكشيوس دوز عاليه عبرت الاسيديتي مال الستومك وصلت للانتستين سواء سمول انتستين دودنم جوجنم وصلت للايليوم ام سيلز هناك تلقى راح تعبر الام سيلز. جوا الام سيلز قلنا بيرس باتشز هسه نشوف صورتها
تعبر هناك بالليمفويد تشو بالماكروفيج، تروح من الماكروفيج للبلاد سيدنج بالاورجانيزم. فاذا الانفكشن يبدي بالاليوسيكال ريجن بالإيليوم اللي هي موجود مكان الام سيلز. نخليها ببالنا من هسه انه constipation is common، فاللي عنده تايفويد فيفر constipation is common. السالمونيلا تايفي تسوي رافلنج بالسيل ممبرين، يعني هو الهوست سيل ممبرين، بس هاي السالمونيلا تسوي اي انفيجن تسوي فد رافلنج بالسيل ممبرين، بس يعني ما نحكي عنه زايد ولا شنو الفائده من هذا الرافلنج والباثوجينيسيس مالته، بس حتى keeps this in mind انه السالمونيلا تسوي رافلنج بالسيل ممبرين وهاي هيك صوره. بعد الشيء المهم انه السالمونيلا شلون توصل للام سيل. قلنا هذا خلينا نقول لومينال سايد وهذا بيزولاترال سايد. هاي ام سيل، هاي خلينا نقول انتيروسايتس عاديه، هاي بها مايكروفيلاي والفيلاي. جوا الام سيلز قلنا شنو يعني، سواء احنا نحكي عن البكتيريا فالبكتيريا راح تجي على الام سيلز، جوا تلقى الليمفويد تشو اللي هي التي سيل والبي سيل والماكروفيج والدندريتيك سيلز اتسترا، راح تقعد بالماكروفيج قلنا، وهاي البيرس باتشز اللي جواها وتعبر. اوكي، فهي توصل للبيزولاترال سايد of the M cells، توصل للميزنتريك lymph nodes، وبعدين تروح قلنا بالماكروفيج بالفيكل مالتها وتسوي لي ترانزيت سبتسيميا اللي هو برايمري سبتسيميا، وبعدين تسوي لي سيدنج بالاورجنز. أعيدها هواية حتى keeps الكونسبت هذا in mind، لأنه التايفويد فيفر تنسي إنه شلون يبدي الباثوجينيسيس مالتها. صورة اللخ إنه هناك سالمونيلا سبيشيز via contaminated food، يعني تنقل هي فيكو أورال. اوكي، دخلت للانتستين، سرفايف الاسيديتي، اذا انفكشيوس دوز كافيه انف، توصل للسمول انتستين، توصل للإيليوم. اكو بي ام سيلز، ام سيلز يعبر البيزولاترال سايد. اكو ماكروفيجز بالفيكل مالتها اللي راح تسوي الماكروفيجز، تروح للسيستميك سبريد and causing infection. At 1 week patients have 80% positive blood cultures و 25% have rose spots بالtrunk والabdomen و signs of septicemia اللي هي الفيفر. فبدنا نحكي هسه احنا ال course of the disease within 2 weeks هو أو 3 weeks end of the second week هو آخر شيء. ف within 2 weeks شنو ال sequence مال الإيفنتس اللي ممكن تصير. ف at 1 week patients يعني 80% of the patients have positive blood culture، صار عندهم primary septicemia، ويكون عندهم روز سبوتس اللي هي تبين at the end of the first week. روز سبوتس اللي نشوف صورتها على الترانك والابدومين، والساينز اوف سبتسيميا اللي هي الفيفر. السالمونيلا تايفي عرفنا انه شلون هي السرفايف مالتها بالمايكروفيجز، ريزيستنت للمايكروفيج كيلينج، فلذلك هي سيدنج بالبلد وتسوي سبتسيميا within the macrophage. decrease يعني هو مثل تقريبا تشبه التي بي شلون سرفايف بالمايكروفيج. decrease fusion of lysozyme with a phagosome، لايزوزوم وذا فيجوسوم واندفنسين proteins هاي تقتلها، ف allow it to withstand oxygen dependent and oxygen independent killing. So that's its virulence شلون السالمونيلا تايفي survive within the macrophage. لأن عرفنا إنه شلون أخذت الماكروفيج as a vehicle to go to the blood and causing septicemia. By week 3 اللي هو يعني خلينا نقول آخر week end of week 2 85% of patients راح يكون عندهم stool culture positive. شلون صار stool culture positive؟ يعني قلنا هي راح تروح للجول بلادر after seeding بالليفر، راح تروح للجول بلادر ويبدي الاكسكريجن، فهذا يكون at the يعني third week second إلى third week راح يكون stool culture positive، ويكون هنا البيشنت infectious to others as يعني fecal oral route. بدنا نحكي هسه عن الروز سبوتس اللي هي الراش، تكون شلون يكون شكلها مثل ما نشوف هاي الصور الهواية pinpoint tiny macular rash. يكون 25 إلى 30% من البيشنت عندهم هذا الروز سبوتس، والروز سبوتس ممكن within يعني أقل من week 2 to 5 days resolves with its own without leaving a trace. وإذا not mentioned البيشنت ما عنده روز سبوتس فممكن exclude السالمونيلا تايفي التايفويد فيبر. I can exclude it يعني. فمهمة بالدايجنوسيس كلش الروز سبوتس، ومهمة أيضا حتى ممكن ناخذ من عندها بايوبسي ونشوف المايكرو أورجانيزمز هناك. نجي على السيمتومز. مثل ما نشوف بهاي الصورة كلش توضح السيمتومز مال التايفويد فيفر. أول شيء قبلها نحكي عن incubation period تقريبا 10 to 14 days. هذا هو incubation period between إنه person is exposed to the pathogen اللي هو المايكرو أورجانيزم البكتيريا
till the patient has the first signs and symptoms. راح يكون عنده high fever. الفيفر مالته يعني prolonged fever 38.8 إلى 40.5 في حرارة عالية. يكون headache, weakness, myalgia, dry cough, abdominal pain, constipation قلنا مهم، بس ممكن يصير diarrhea و vomiting خاصة بالchildren. rashes عرفنا الروز سبوتس، وابيستاكسز اللي هي nasal bleed من النوز بيصير bleeding. وهذه هي المين ساينز، عفوا السيمتومز هذه اللي البيشنت يشكو من عندها. بينما الساينز اللي ممكن نلاحظها هو relative bradycardia. هو يصير عنده bradycardia but it's a relative bradycardia. يعني معناها شنو؟ احنا قلنا البيشنت يكون فيفر، الفيفر كلش مهمه بهذا الديزيز. اوكي، الفيفر عاده قلنا من 38 ل 40 هي prolonged fever. بالحالة الطبيعية physiological response لما يكون درجة الحرارة عالية بالجسم fever راح يصير tachycardia. اوكي، هذا مثل stimuli يحفز الهارت to become tachycardic. اللي حيصير هنا بالتايفويد فيفر in spite of انه عندي high fever بس راح تبقى الهارت ريت مالتي خلينا نقول within normal range، ما حيصير tachycardic، فلذلك نسميه relative bradycardia. يعني مو شرط البراديكارديا مالته جوا ال50، لا احتمال اصلا يعني ب60 اللي هي normal within normal range، بس نسميها relative bradycardia. ويبين عنده hepatosplenomegaly والروز سبوتس اللي شفناها هاي as signs بالفحص راح اشوفها. الكومبليكيشنز مال الديزيز تايفويد فيفر عرفنا هو السايت اوف انفكشن بالام سيلز يعني الموجوده بالتيرمينال إيليوم اللي جواها بيرس باتشز، ممكن يصير بيها نيكروسز اذا untreated. نيكروسز بالبيرس باتشز يسوي perforation، وهذا perforation ممكن يسوي maybe peritonitis whatever. cholecystitis لانه قلنا بالجول بلادر راح يصير ريزرفوار مال البكتيريا، ممكن يسوي cholecystitis. نيمونيا ممكن يسوي and abscesses formation. هذا كله due to seeding. خلينا نشوف كيس سيناريو عن اللي حكيناه هسه عن التايفويد فيفر. انه 34 years old previously healthy soldier man came complaining with 10 days fever، يعني صار له 10 ايام يشكو من fever. Other symptoms عنده headache, mild cough, abdominal pain and frustration. Examination shows an ill patient with a pulse rate 76 per minute beats per minute and temperature 39.9 Celsius centigrade and splenomegaly. فإذا نشوف هسه انه صار 10 ايام فيفرش، الفيفر اللي قصتها تقريبا 40، الهارت ريت مالته relative bradycardia هذا اللي قصده انه 76. بينما يعني نتخيل اذا واحد طبيعي ما عنده هذا الديزيز وصار فيفر ايش راح يصير عنده تاكيكارديا فوق ال100 فوق ال120 whatever. بس هنا اصلا وذن كلش نورمال كانما واحد ممسخ، فهذا هو relative bradycardia. وعنده other signs and symptoms اللي هو headache, cough, abdominal pain و frustration. He didn't receive treatment and after a few days من الادميشن مالته started to have severe abdominal pain and deterioration of the consciousness. بمعناه هو صار له اسبوع ونص، لما نكمل اسبوعين وصل للاند ستيج خلينا نقول من هذا الديزيز اللي هي تخوف اذا untreated خاصة. السؤال هنا انه what's your impression about the most likely diagnosis and what are your differential diagnoses. طبعا اول شيء لازم او نقطة مهمة نخليها ببالنا differential diagnosis وهي التايفويد فيفر اللي هي الملاريا، الهيباتيتس، بكتيريال انترايتس. هذا كله differential يعني ما راح اعرف انه definitely انه هذا تايفويد فيفر راح افرق عن بكتيريال انترايتس او الملاريا اللي هي يتشابهون بالconstitutional symptoms. amoebic liver abscesses لانه هذا هم يسوي abscess، acute HIV infection، والتايفويد فيفر هو الدايجنوسيس مالتنا، او احتمال باراتايفويد فيفر هم ممكن نخليه بالدي دي اكس بس اذا يكون مايلدر، فهذا مو مايلد مبين لانه وصل مرحله deterioration of consciousنس وطول duration مالته تقريبا اسبوعين هنا، بين ذاك يكون shorter duration. زين هسه نجي على الدايجنوسيس مال التايفويد فيفر. الاورجانيزم ممكن isolated من البلد اللي هو لما بحاله سبتسيميا ممكن اخذ blood sample وهذا most important diagnostic method. ممكن bone marrow، ليش؟ انه هو قلنا seeding بالاورجنز سواء liver, spleen, bone marrow whatever. اوكي urine sample متبين، tissue biopsy من الروز سبوتس قلنا ممكن ناخذها as diagnostic tool.
اللي هي 25 إلى 30% من الكيسز عندهم هاي روز سبوتس، يعني مو هواية، مو كل البيشنتس عندهم روز سبوتس. ممكن اكو فيدال تيست او ويدال تيست وات ايفر يو كول ات، اللي هو البرنسبل مالته سيريال ديلوشن اوف بيشنت سيرم. راح نحكي عنها هاي القصه، انه ناخذ سيرم اوف ذا بيشنت، اوكي، بهاي التيست تيوبس او وات ايفر. عندي طبعا 3 انتيجينز اني نعرفها، الاو انتيجين، السوماتيك انتيجين، هذا اللي يهمنا مبدئيا نخلي بالنا. الان تي او اللي هو الاو هو السوماتيك انتيجين، فان تي او انتي بودي اللي هو ضد هذا الانتيجين، هذا يطلع ورا الانفكشن، يطلع فوق ال 160 التايتر مالته. ان تي اتش هذا المال الفلاجيلا، هذا بالاولد انفكشن او بالاميونايزيشن. والانتي كابسولر انتي في اي هذا بالكاريرز. مبدئيا خلينا نركز بس على الانتي او انتيجين، ونعرف احنا البقيه لازم نخليها ببالنا، انه الانتي كابسولر هذا بالكاريرز اذا طلع بوزيتيف يعني، والانتي فلاجيلر هذا بالاولد انفكشن او بالاميونايزيشن. فانت هسه نحكي عن الانتي او انتي سوماتيك انتيجين اللي اذا طلع فوق ال 160 اللي هو راح يطلع ورا جيد ورا 2 3 weeks after infection، هذا معناها يعني positive فيدال تيست. البرنسبل مالته شنو؟ انه السيريال ديلوشن مثل ما قلنا، ناخذ البيشنت سيرم. البيشنت سيرم شنو بي انتي بوديز ضد الانتيجينز مال السالمونيلا، فمعناها السيرم مالتي بي انتي بوديز. انا راح اسوي، راح اضيف انتيجينز، اد انتيجين، هاي الخطوه الثانيه. مثلا اضيف الانتي، العفو، راح اضيف الاو انتيجين، سوماتيك انتيجين، واذا هو عنده انتي او بسبب انه عنده اكيوت انفكشن صار له اسبوعين 3، راح ينطيني اجلوتينيشن وممكن اشوفها. طبعا انكيبيشن 37 سيلزز اوفر نايت، درجه حراره الجسم، ونلاحظ الاجلوتينيشن ونسوي انتربريتيشن للريزلت. فمعناها اذا اريد نفتهم شنو هذا السيريال ديلوشن، معناه انه ناخذ مثلا ايش كم مل من البيشنت سيرم واخففه مثلا بنورمال سلاين، او يعني هيك سيريال ديلوشن مثلا 1 الى 20، 1 الى 40، بعدين يعني يتخفف هذا 1 الى 80، يعني ضعفه 80 تصير 160، 160 تصير 320، يعني تنضرب في اثنين كانما تتقسم على اثنين، هي مو تنضرب بالحقيقه. وهذا هو السيريال ديلوشن، ممكن حتى يوصل 1280 هيك ورا ال 460. ف يعني مثلا هذا بدنا نشوف 1 على 20 اللي هو خلينا نقول هذا مركز ما مخفف، بينما الواحد على 640 هذا هو ورا السيريال ديلوشن، صار مخفف كلش. فمعناها هنا أنا عندي انتي بوديز كلش هوايه من البيشنت سيرم، هنا عندي انتي بوديز كلش قليل من البيشنت سيرم اذا عنده اصلا، لانه ديلوتد هذا. فهنا لما ضفنا انتيجينز صار هذا الاجلوتينيشن نشوفه، خففنا بعد ضفنا انتيجينز، اجلوتينيشن بعد يبين. هنا هم خففنا اجلوتينيشن يبين، هنا هم خففنا السيرم وضفنا انتيجينز، اجلوتينيشن هاي النقاط الحمر تبين. هنا لما وصلنا للمرحله خلينا نقول الرابعه او الخامسه اللي هي 1 على 320، السيرم موجود، دا اضيف انتيجين بس ماكو اجلوتينيشن، سو هنا صار عندي نيجاتيف، الورا هم نيجاتيف. فمعناها ناخذ اخر واحد صار بوزيتيف 1 على 160، نقلب الريسبروكال مالته، فيعني 160 على 1 يعني 160. إذا 160 so this is a positive Vidal test. Feces culture could be helpful as we know إنه بالgallbladder يصير excretion، هاي تبين in the second and third weeks يكون positive بالفيكال excretion. The treatments طبعا fluoroquinolones هو drug of choice بالنسبة للتايفويد فيفر اللي هو السيبروفلوكساسين، أو third generation cephalosporin ceftriaxone أو cefotaxime. بس mainly هو drug of choice هو fluoroquinolones اللي هو هذه class of antibiotics من ضمن السيبروفلوكساسين. التريتمنت duration for 2 weeks 14 يوم. بس الكرونيك كاريرز اللي هم عندهم بالجول بلادر يعني ريزرفوار عندهم مال الشيدنج for 4 weeks بالسيبروفلوكساسين اللي هو نفس الفلوروكوينولونز، واي في ستيرويدز للسيفير ديزيز اذا واصل مرحله الديليريوم والكونشيسنس التريشن وهاي السوالف. والسيرجري ممكن اذا صار عنده intestinal perforation، Pierce patches perforated ويسوي peritonitis وهالسوالف لازم سيرجري، او بحاله الكاريرز نسويهم cholecystectomy، نشيل الجول بلادر لانه راح تضل تسوي انفكشن. البريفنشن اكو فاكسين اهم شيء نخلي ببالنا، السانيتيشن كلش مهمه اكيد لانه هو الترانسميشن فيكو اورال. وبالنسبه للفاكسين اكو هواي انواع فاكسين، نريد نعرفه انه هو بوليساكرايد فاكسين اهم شيء اللي هو يشبه المنينجوكوكس والستريبتوكوكس فاكسين، كان هم من بوليساكرايد.
هسه let's recap اللي حكيناه على السالمونيلا تايفي اللي تسوي ليها التايفويد فيفر. البرزنتيشن مال البيشنت قلنا الفيفر مهمه prolonged fever 38 الى تقريبا 40.5 هيك هاي السيلزيوس سنتيغريد، وقلنا وياها حتى ما ننساها relative bradycardia abdominal pain and constipation. هاي بالنسبه للادلت، وقلنا ممكن يصير diarrhea and vomiting بالنسبه للchildren. travel endemic area مثل ساوث امريكا، بما انه بدنا نحكي هسه عن الانديميك areas اللي هو جرام نيجاتيف رودز شفناها بالجرام ستيننج، هي انكابسوليتد بها في اي انتيجين يشمل كابسول في اي اتس كابسولار انتيجين نون لاكتوز فيرمنتر وبروديوس اتش 2 اس. الفيدال تيست هو الدايجنوسيس مالتي. هسه نحكي على السالمونيلا مو تايفي، البقيه ولا الباراتايفي، مثلا سالمونيلا انترتيدس، سالمونيلا تايفي موريوم والى اخره، اللي هي سالمونيلا سب سبيشيز other than تايفي. distinguishing features هي نفس التايفي، ما راح تفرق عنها شيء. هي facultative gram negative roads، ما تسوي لاكتوز fermentation على الاي ام بي والماكونكي، يعني معناها ما تصير pink color على هاي الميديا مال ماكونكي زيجار. produce H2S، هي موتايل، راح ناخذ الشيء كله بالمحاضرات الجايه. so production مال H2S مهم. حالة سالمونيلا تايفي موتايل لأنه بيريتريكس فلاجيلا عندها speciated with biochemical reaction and serotyped with OH and VI antigens. حال السالمونيلا تايفي. طبعا هم هذول more common in the US، اللي هي كل شيء عدا التايفي. التايفويد فيفر common عندنا بالعراق بس مو باليو اس، عكس اليو اس. الريزرفوار مالتها كلش مهم نعرف انه موجوده بالتشيكنز، موجوده بالايجز مال التشيكن، موجوده بالتيرتلز، موجوده بالسنيكس، بالانتركتراكت مال هاي الانيمالز. فالترانسميشن مالتها قلنا انه اذا واحد رو تشيكن خاصه عرفنا انه سالمونيلا سواء كانت، يعني اذا نحكي هسه كنا بالجينس فيتشرز حكينا انه السالمونيلا تنقل او تتحمل الفريزنج تمبريتشر او فريزنج ووتر. فاذا كانت تنقل بالفريزنج تشيكن تبقى حتى لو بالثلاجه او بالمجمده. إذا كان رو تشيكن بعده ما مطبوخ زين ممكن ينقل. and eggs transmission foodborne outbreaks peanut butter and eggs and reptile pets like snakes and turtles. Regarding the pathogenesis, it's an invasive disease. It's a sensitive, the organism is sensitive to stomach acidity, so the infectious dose is high, 100,000 organism. Lower the stomach acidity بالantacid أو gastrectomy, increase the risk of the infection. عندها endotoxin بالcell wall، ما عندها exotoxin ليش؟ لأن هي gram negative فعندها endotoxin أكيد. Invasion of the mucosa in the ileocecal region، invasion للlamina propria، يسوي inflammation. prostaglandins تصعد عالية، cyclic AMP يصعد، يسوي لي diarrhea، loose diarrhea and shallow ulcerations. Spread to septicemia not common with Salmonella enterica subspecies Entertidis, the most common one, but may occur with others. Regarding the infection إنه it's يعني oral fecal-oral for example or contaminated food chicken and eggs ممكن ينقل بالGI tract going to the intestine يوصل للGI epithelium Salmonella typhimurium for example here causing elevation in the prostaglandin and cyclic AMP. That will be an invasive يسوي diarrhea باللومن، ممكن تسوي septicemia and inflammation. The invasion الفكرة مالته starts as watery diarrhea ليش؟ بعدين turn into bloody diarrhea، فشوية شوية يصير fever inflammation vomiting و bloody diarrhea in kids most common. ماكو toxin ماكو exotoxin but inflammation increase prostaglandin cyclic AMP similar to a toxin يسوي diarrhea. Osteomyelitis is the most important thing to keep in mind regarding Salmonella. Differential diagnosis for osteomyelitis in healthy people, it could be the most common cause Staphylococcus aureus. In sickle cell disease, Salmonella, and in diabetes mellitus, Pseudomonas aeruginosa is the most common cause of osteomyelitis. To cause osteomyelitis, the bacteria has to go hematogenously spread and causing sepsis. The osteomyelitis most common ones regarding Salmonella, Cholera suis, Paratyphi, Dublin, and Salmonella typhi as well.
not only causing typhoid fever. Diseases اللي تسوي لي سالمونيلا other than typhi اللي هي enterocolitis أو gastroenteritis اللي تسويها. Second most common bacterial cause after Campylobacter. Really important to keep this in mind. Campylobacter هي the most common cause of bacterial gastroenteritis أو enterocolitis. second to Campylobacter jejuni اسمها البكتيريا Campylobacter jejuni السالمونيلا. About 4 يعني half to 2 days incubation period, nausea, vomiting, only occasionally bloody loose stool, fever, abdominal pain, myalgia, headache, low-grade fever, resolve within 2-3 days. فهي الساينز مال enterocolitis أو gastroenteritis, headache, fever مهمة, watery diarrhea and قلنا occasionally كلش قليل يكون bloody, abdominal pain and nausea or vomiting. stool culture positive for a few weeks يظل and ممكن شو تسوي septicemia other disease يا اما enterocolitis أو septicemia اللي هي تسوي لها most common Salmonella enterica subspecies cholerae أو Salmonella enterica subspecies paratyphi and Salmonella enterica subspecies Dublin تسوي septicemia usually in very young or elderly when it occurs endocarditis or arthritis complication. مهمة إنه السبتسيميا بالنسبة للسالمونيلا ممكن تسوي endocarditis واحدة من differential diagnoses of endocarditis and even arthritis. 10% of the cases are complicated by these two complications. فالبلد كلتشر بهاي الحالة راح يكون positive بينما هناك بالجاسترونترايتس أو enterocolitis الستول كلتشر will be positive. والأوستيومايلايتس حكينا عنه إنه بالسيكل سيل disease predisposed لأوستيومايلايتس هي السالمونيلا الموست كومن تسوي لي osteomyelitis بالسيكل سيل ديزيز patient. بالنسبة للدايجنوسيس culture on HE agar اللي هو هيكتوين enteric agar السالمونيلا راح تكون هاي البلاك دوتس مهمة بلاك كلر على ال HE. H2S is produced هم ممكن نكشف عنه بس ال HE هو differential between السالمونيلا والشيجيلا اللي هي صديقة السالمونيلا تشبهها بهواي صفات فذلك نحتاج بشي يميزهم. فإذا الدوت مالتي تكون black in color هاي سالمونيلا species وإذا كانت شفافة أو على green نفس لون الأجار فهذه هي الشيجيلا. The treatment antibiotics are contraindicated for self-limiting gastroenteritis. هو أصلاً عنده سالمونيلا يعني infection gastroenteritis ما يحتاج إنه أنطي antibiotics لأنه it's contraindicated. هي كلها gram negative roads إذا أنطي antibiotics راح أفجرها يطلع الاندوتوكسين ويسوي شوك maybe. بس ممكن ننطي أمبيسيلين أو سيفالوسبورين third generation fluoroquinolones وترايميثوبريم سلفاميثوكسازول بالنسبة اللي عنده sepsis هو أصلاً already يعني عنده sepsis invasive disease فلازم تلاحق له أقل البكتيريال load. بالنسبة للبريفنشن أهم شيء proper cook food خاصة قلنا بالتشيكن وإيجز. wash hands بالنسبة للفود هاندلرز مهمة. ماكو فاكسين بالنسبة للسالمونيلا عدا التايفويد فيفر. نوتس مهمة حكينا قبل شوي على الكامبيلوباكتر جوجني هي the most common cause of bacterial gastroenteritis followed by salmonella هي second most common cause. Let's recap هسه عن السالمونيلا enterica subspecies other than typhi اللي تسوي لي enterocolitis أو تسوي لي septicemia حكينا عنهم. الأوستيومايلايتس مهمة كلش بالسيكل سيل ديزيز وهو شنو هم مايكرو أورجانيزم gram negative bacilli motile non-lactose fermenter and production of H2S is really important. هذا التيبل high yield regarding gram negative roads. إذا نراجع حكينا إنه قلنا gram negative roads إذا كانت oxidase negative فتابع هاي enterobacteriaceae. إحنا هسه موضوعنا دا نحكي عن enterobacteriaceae قسمناها اثنين lactose fermenter و non-lactose fermenter. ذيك المحاضرات السابقة خلصنا اللاكتوز fermenters اللي هم إيكولاي والكليبسيلا قلنا نخليهم على ماكونكيز أجار أو EMB أجار راح يعطوني positive reaction. هاي بالنسبة للإيكولاي والكليبسيلا اللي هم لاكتوز fermenter. النون لاكتوز fermenter يا إما H2S production أنموتايل اللي نحكي بيهم وأخذنا بروتياس هي هذه تشبه السالمونيلا اللي نحكي بيها حاليا
هم يعني موتايل هم H2S برودكشن، بس يورياز نيجاتيف بالنسبة للسالمونيلا، وهي بروتياس اللي تسوي كانت UTI هي أصلا يورياز بوزيتيف. فهسه بدنا نحكي عن السالمونيلا اللي هي تابعة للانتيروبكتيرياسي. هسه عندنا 3 أسئلة نحاول نسوي ريفيو للمادة بيها. Question 1. Your patient is a 6-year-old boy with bloody diarrhea for the past 2 days, accompanied by fever to 40 Celsius centigrade and vomiting. He has a pet corn snake. Blood culture and stool culture from the boy and stool culture from the snake, taken very carefully, reveal the same organism. The cultures grew a gram-negative rods that formed colorless colonies on EMB agar. Which one of the following bacteria is the most likely cause of this infection? أكيد سالمونيلا انتريكا اللي هي موجودة بالسنيك as a pet، وانطتني gram negative roads colorless colonies on EMB يعني non lactose fermenter فمعناها هي سالمونيلا انتريكا. عنده vomiting وعنده fever و bloody diarrhea. Question 2. 16 residents in a retirement home have fever, malaise, anorexia. These residents have taken their meals prepared by the same kitchen. Blood cultures from 11 of these residents grew Salmonella enterica subspecies typhi. The primary reservoir of this organism is... Which one do you think? الريزرفوار مع Salmonella enterica subspecies typhi اللي تسوي typhoid fever. It's only in people قلنا ماكو أي animal reservoir. Question 3. A tourist who recently returned from a trip to Peru goes to her physician complaining of persistent high fever, malaise, and constipation that persisted over a week. She recalls that the fever began slowly and climbed to 41 Celsius centigrade. A physical exam reveals an enlarged spleen and tender abdomen with rose-colored spots. Lab isolation of bacterium that produces H2S and is motile is revealed. Which organism is the most likely cause of her condition? She's suffering from typhoid fever, so D. Salmonella enterica subspecies typhi. And thank you.